أنا أمي يتمت جهالة يا مجرمة، يتمت جهالة. هذا عشيقها ابو شعر اللي وياها. اخوي حد ولك وش اخوي حد وكتبتي. تعال تعال. ايش اخذت؟ ايش حصلت؟ بيش واعدتك؟ تتزوجها؟ تتزوجها واعدتك؟ ما فكرت باهلك؟ ما فكرت بامك وغيرها وغيرها؟ لو انت المقتول، لو اخوك المقتول تقبل؟ لا لا، شجعت الامير الشمري، ابونا واخونا ينصفنا. هاي باعدامها نطالب باعدامها. اريد سيد الشيعة السوداني اعدام اعدام. يما ضيعنا شاب شاب شاب. طبوا الدواء، هي الغرفة مالتهم الثانية مال. الغرفة مالتهم مال النوم؟ نعم سيدي. وصلت للبيت، شنو الاتفاق كان انت وياها من راسلتك؟ بين طبه قلت له سيدي. شلون طبت؟ منين طبت؟ سيدي طبيت، هي لقيتها فاتحت لي الباب، فتحت الباب كميت يعني فتحته. ايه. طبيت لقيته نايم سيدي. وين لقيته نايم؟ بالهول يعني بالغرفة. بالهول. سويت؟ سيدي رميت طلقتين والثالثة طفرت يعني بشرت رميتها، ما طاحت بي ما طاحت بي ما اعرف سيدي. الثالثة؟ طفرت يعني بديرتي. ايه. سمعت باب الشارع. هي وين كانت؟ سيدي بالغرفة جوا. غرفة جوا كانت. نعم موجودة. سيدي، جيت ورحت ملف. جيت ورحت ملثم. نعم سيدي. شنو اللثام كان اللي انت لابسه؟ اخضر سيدي. اخضر؟ نعم سيدي. سيدي تندمت عليه، قتلته بس ورا ما قتلته. ندمت بعد ما قتلته. قلت هذا الشيء الوحيد اللي يخلصنا. شيء خلصك الوحيد. إيه. هاي المشاكل اللي تحصل بين الزوجة وزوجها مشاكل عائلية، هل تؤدي إلى قتل إنسان ويتم أطفاله اللي موجودين ثلاثة؟ اتفقت أنت وياه أني يخلصك، والخلاص هو شنو هو؟ الخلاص اللي يخلصك بيه؟ قتله. القتل. اي سيدي. قتلينه. شلون خططتوا بيا يوم وشلون اتصلتي بيه؟ هو قبلها بيوم خابرني قال لي باكر يمكن انا راح اجي اقتله. بعدين قال لي لا، قال لي ما لك شغل، انا مرتب الامور كلها. مرتب الامور كلها. انت شلون صار الاتفاق وشلون تهيئ له اللي سويتيه اللي موجود بفاتك الابتدائية والقضايا؟ سيدي انا كل شيء ما سويت، بس فتحت له الباب. اول ما طبينا نمنا قال فتح الباب وعوفي، عفت السرقة يعني. هاي شلون اتصلت بيه؟ دزيتي له رسالة؟ دزيتي له رسالة. اي سيدي هو من تليفونك؟ اي التليفونه. اي سيدي. ايش قلتي له؟ قلتي له؟ هو دز رسالة قال اذا نام تريدون تنامون بس عوف الباب مفتوح. نام زوجك؟ السرقي. نام زوجك؟ اي. اطفالك موجودين وين؟ يمنا اللي غاد نايمين. نايمين بنفس الغرفة؟ اي بس الصغيرة بحضنه. الصغيرة بحضنك؟ اي سيدي. اللي عمرها 3 سنوات. اي. ما تبادرت ذهنك ان هاي راح تصير يتيمة؟ جاوبيني؟ ساعتها كل شيء ما فكرت سيدي. ساعة فكرتي بالخلاص تقتلونه. اول بداية دزيت له رسالة انا اتصلت. دزيتي له رسالة واتصلتي. ايش قلتي له؟ قلت له نام. نام. فتح الباب. اي. شفتيه؟ انا انفتح الباب. إيه؟ طب شفت يعني خياله ظلمه احنا. ايه. شفت خياله خفت، شلت بنتي بحضنه وركضت بالغرفة. ركضت بالغرفة الثانية اللي هي موجودة داخل الغرفة اللي غرفة ببطن غرفة. غرفة ببطن غرفة. اي سيدي. شلون قتله هو؟ سمع صوت الرمي. سمعت صوت الرمي؟ اي. انت ايش سويتي؟ شغلت القلوب وبابا شفته وطلعت بالشارع سريع. من شفتي مضروب براسه؟ طلعت للشارع. ايش قلتي لهم؟ ظليت اصيح. شنو يعني تصيحين مثلا؟ بس اصرخ ولحقوني لحقوني. اطفالك وين؟ نايمين كانوا وقعدوا على الصوت. لا وين بيا غرفة نايمين؟ هم يمنا سيدي بس اللي غاد من عندنا. يمك بنفس الغرفة اللي هو ابوهم. إيه بس اللي غاد. هنا موجودين مو؟ إيه. من قعدوا وسمعوا الصوت صار بيهم الاطفال. قاموا يبكون. يبكون؟ إيه. ما اجت فتي على ببالك يعني تدرين شنو هذا ابنك مو عزيز عليك؟ يعني ويبكي وابوه دم مو؟ وبراسه مضروب. شكر وتقدير واحترام إلى مجلس القضاء الأعلى وإلى محكمة الشعب وإلى الأخ وزير الداخلية.